300 برارة ديال التبن، وجبنا واحد السيباره ديال الفصه. بقى دابا الشعير غادي نجيبو عاوتاني، غنجيبو غدا، يجيبو زكريا، نصيفطو يجيبو مع حميد. تبارك الله راه قادر، وخصنا ناخذ هذاك السي كريم ديال ال démarrage ديال الطوموبيل ديال الحليب الخرفان، غادي ناخذوهم ان شاء الله ونعطيو لهم في ال départ. تبارك الله كاين خرفان وكاين خروفات. بالنسبة للخروفات راه نخليهم باش نكثروا، الخرفان غنخليوه شي واحد باش يكبر يعلف، ولكن خصنا نبدلو، خصنا نجيبو شي دم اخر باش ما يدارش مع. دابا عندنا بحال واحد ديال الدمات، خصنا نحيدوه باش بناتو ونديرو مع واحد اخر باش ما نخلطوش الدمات. كليبات راه بقات شي حاجة قليله، غادي نحيدوهم من تما، نطلعوا للسطح، نطلعوا للدروه باش ان شاء الله نحيدوهم من تما السبات ونطلعوا لولاد زيان نعيشوا في شي ferme صغيرة. واحد خينا سولنا في commentaire ديك النهار على كبر ديك الدار فاش درنا مسابقه، عجباتو، قلت ليه البيع لك، عطاني، قال لي دابا نجي عندك، قلت له الله يشد بها كاملة، الدار مصلوحه، راه من السفلي من التحت للفوق، راه عرفتي الجليج ديالها بالضوء كلشي. قال لي ما تنفرق عليها الماء، نقدر نبيع appartement، نقدر نبيع étage واحد. ديك الساعة اللي جا نبيع ليه، بغا يبيع لي كيف. المهم هنا ولات تزيد قريب القضية هنايا، ناخذ شي من السبطار ولا نجمع فيه داكشي كامل. دابا وصلنا لواحد ال niveau اخويا عثمان ديال صافي، دابا الفلاحة وهادشي ديال البهايم، هادشي نمشيو فيه شويه، كنفهمو فيه شويه، نبقى الانسان خصو يدير شي حاجة اللي كيبغي، فهمتيني؟ هادشي اللي بان ليا. الطريق راه صوبوه هنايا. partie هذا يكملوا عليه. شوفوا بوزوش كيبرول تما. عرفتي معاك كتدخل هنايا الطبيعة كتحس بأجواء أخرى وتحس العروبيه. تحس بالراحة، كي عمرك درت باك الراحة. ما هواش. فعلا الانسان باش يدير البهايم وهادشي ديالها زوين صراحه، فيه اجواء كتجي تضرب عليهم طلة، كتعيش معاهم. احنا ما كنبغيوش نديرو فيديوهات بزاف باش ما نحماضوش عاوتاني، راه فينا مع كل حاجة نديرو لها فيديو، ولكن الانسان خصو يدير ديما الجديد، ديما يبقى باش يبقى عزيز. خير كلامي ما قل ودل. نبقى نجيو نديرو كل حاجة على فيديو، راه شحال راه هامستر عندنا في الدار، الفراخ، الكلاب، كل حاجة نديرو لها ما نساليوش، ولكن عاوتاني الانسان خصو يبقى عزيز شوية، يوريها الجديد باش اللي كيتفرج ما يبقاش يقول كذا طلع لنا في الراس، ما يبقاش يشوف شي حاجة جديدة وصافي. ديما كتولع وكتولع معاك الناس ماشي زعما لا خصك داكشي اللي كنتولعوا به جديد كنتولعوا به مع الناس الجداد، يعني كيولي ديما الجديد ديما. اخويا مروان احنا راه وصلنا l'élevage دابا، حنا الاخ زكريا التقني، ندخلوا نشوفوا البهايم فين وصل. راه شي شهر ونص ما جيت هنايا، ولكن متبع داكشي مع الاخ زكريا الكاميرات وداكشي. راه جات حتى شي عارف، جا شي عارف الله يمشي، وجات خلصت الناس من فيرسيت اليوم وجابوا لينا. غتشوف معنا خويا دابا داكشي ان شاء الله، نشوفوا داكشي واش جابوا، واش زوين، واش يابس، واش ما. كليبات وحشونا كيسمعوا فينا. زكريا مزيان. شوف الكليبات هما الاولين بما قديت زكريا معاهم. نشوفوا الكليبات دابا، كليبات تبارك الله الصحة جيدة. ضروري خصنا مرة مرة نجي نشوفهم بحال هكا باش هما يبقاو عاقلين علينا. دابا راه شي شهر ما جيتش عندهم، جيت عندهم دابا راه توحشوني مساكن، راه كينبحوا كيقول زعما مرحبا بك. وتبارك الله الكليوات راه في صحة جيده، راه غادي مزيان، راه باقي فيهم شي وحدين اللي غيتكوبلاو، شي وحدين اللي ما غيتكوبلاوش، باقيين معطلين. المهم ضروري كنجيو هنا كنديروا طليله عند الكليبات مرة مرة باش كنشوفوا ال niveau ديالهم فين وصل، واللي غيلعب في l'expo كاين اللي كيدير البنية ديالو. المهم حنا راه درنا دويره مزيان هنا، شفنا كليبات تبارك الله كلشي بخير وعلى خير. غنمشيو نشوفوا دابا البهيمات ان شاء الله. نشوفوا المعز الالبي فين وصل تا هو. هاد العتروس اللي درنا معاهم دابا اللي كان عندنا قريب الله جبناه اليوم، حيت كنا خلينا عند واحد الاخ. اجي معايا تشوف. كاين هنايا كاين هنا اربعة ديال المعزات وكاين معاهم فحال واحد، وحده راه باقا صغيرة وثلاثة موجودين تبارك الله. راه فيهم الحليب. بالنسبة للمعز ال alpine الاخوان، l'avantage اللي فيه هو كيعطيك الحليب ديما، واخا ما تكونش والده كيعطيك الحليب. الا كانت والده راه كيعطيك 5 لتر ديال الحليب في النهار، الا ما كانتش والده كيعطيك 2 لتر وثلاثة. المهم هو l'avantage اللي فيه انه الحليب ديالو زوين، كيمتاز بالحليب ديالو وبالجماليه ديالو ديال اللون اللي فيه. هادشي كاين اخواني، راه معنا تشوفوا البهيمات ان شاء الله. بالنسبة للاخ مروان، بالنسبة للبلاصه هذه كما شفت ما كانت الشمس حارة، هنا درنا داكشي ديال العروبيه، درنا البصل، درنا العود. هنا تبارك الله راه باردة، الا دخلتي دابا واخا تكون الحرارة كتبقى هاد البلاصة باردة. علاش؟ حيت البهيم كيبغيو شوية بعد ما كتكون ديك الجوج 12، ما بين 12 و 2 كتكون الحرارة بزاف، ما يمكنش يبقاو في الشمس. alors كيجيو هنايا تحت البلاصة هادي، راه درنا لهم البصل ودرنا لهم العود، ما كتخليش ديك الشمس تدخل بزاف، وكيبقاو يرتاحوا هنايا. هنا كنديروا لهم الماكلة والماء، ولا بغاو يتشمشوا راه كيخرجوا تما. هادو من الحوايج اللي les normes اللي تعلم عند الناس القدام اللي تعلمنا من عندهم هما هادشي هذا. ديما كتخلي واحد البلاصة مدرجة وبلاصه مشمشه، بغا الشمس راه كتدخل الشمس، بغا الظل راه كتبقى هنايا. دابا راه حبسنا البهيمة باش ما حاجة دخلنا هنا ويدخل. دابا ملي غادي نخرجوا من هنا راه غتدخل هي. راه داكشي راه المهم راه كنخدموا بديك les normes اللي عندنا، الحوايج اللي عندنا راه خدمنا فيهم. الميزة راه ما عرفتش شكون اللي داروا هنايا، خدموا هذا. هاك زكريا اللي هذا راه ميزان الاخوان. الشيء دابا هانتي الا شديتي هنا ها هو الا وركتها شوية كتبقى تهبط، شوف كلشي عيب نتعبروا. شحال فيها ال plaque ديالها؟ هادي فيها 25 كيلو. هذا السندارات هادي صغيرة. هذيك المرة دخلت لواحد سميتو واحد pharmacien، هذاك ال pharmacien ما عرفتش كتسمع الهضرة ولا لا. قلت الاخوان دخلت لواحد ال pharmacien، هذاك ال pharmacien دير واحد الميزان، ذاك الميزان حدو 130 تقريبا. المهم انا فاش طلعت ليه وكانت واحد السيدة في ال comptoir قابلاني، ميزيت 10 ميزيت 100 ريال، طلعت ليه هو يضرب ديك البلاصة ويرجع ما لقاش لعب، بقى يقلب تسطع، بقى يدير طا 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 اطار من السبلاعات. ماطر من السبله. والو داخ ويديرها هبط هبط هبط. نطبقوا بحال العلف هو ديال البهيم اللي جينا ديك الدرجة تشوفوا معنا. التذكير الاخوان، هذه راه الماكينة باش كنطحنوا الشعير والجلبانه والتبان وداك الشيء، كنطحنوا بهاد la machine هذه باش كيعطينا غبرة كنخلطوا لهم مع العلف. هو التبن هذا كنديروه في الماكينة كيخرج لنا بحال هكا غبرة بحال هذا الشكل هذا. هذا هو العلف اللي كنا شرينا، كنا خدينا هذا الجلبانه وخدينا هذا هو اللي جا الاخر ياك زكريا. هو هذاك اخويا عبد الرحمن. شحال جبنا من البارة هنا؟ تقريبا شي 105 ديال البار. 105. حنا ستوكينا تبارك الله العلف هنايا. هذاك شنو هذاك؟ نجاره. هذيك النجاره هذيك. هذيك كنديرو الكلاب. وهنايا راه جايبين هنايا السيكالين وداكشي ديال العلف ديال الاولاد ديال ال démarrage. نشوفوا اخو زكريا دابا البهيم فين وصلوا ياك. مرحبا، هي شوف حتى وقول لي النتيجة. نشوفوا النتيجة ديال البيطاريه ديال التقني ديالنا. اما يبقاو عندنا 10 سي عبد الرحيم ونوليو 30، ولا يكونوا عندنا 30 ونوليو 10. فعلا ما تبارك الله، داكشي غادي في التزايد وتبارك الله. راه المشاهدين شحال هادي ما شافوا معنا البيت، حنا غنشوفوا اللي شاف شي حاجه الاخوان يقول اللهم بارك. وكما قلنا الاخوان، حتى حاجة ماشي للبيع، هادشي غير production ان شاء الله ديال واحد ال niveau غير نوصلوا ليه ولا واحد المستوى غير نوصلوا ليه في هاد السلالة ديال الدمان. هادو تقريبا راه فيهم شي وحدين عزلناهم ياك كان؟ اه فعلا. والاخرين اللي باقيين هما اللي باقيين مع وليديهم. اغلبية هنا ولا. اه، دابا هذاك الفحل الا كبروا هذوك الجاوي خصنا نحيدوه. لا، راه بدينا كنعزلوهم السي عبد الرحيم. ياك. دابا مع التصوير قلنا ندخلوهم مع والديهم باش ما يبقاوش يغوتوا. راه كيبقاو يغوتوا. الايامات الاولى ديال الفطامه ضروري يبقى يغوتوا. دابا هذاك انت خصنا نحيدوه مثلا حتى يكبروا دوك الفحل. ومن الاحسن حنا دابا ما مخاطين لا في l'anouk لا في والو، من الاحسن يبقى معاهم ديما باش اللي صاعد يعمرها. لا، بالنسبة للاولاد ديالو، النشوات ديالو. لا، نشيوات صغار من دابا كنعزلينهم السي عبد الرحيم. نحيدوهم، ياك. آه. بغيناش نديرو لهم فطم فجائي، اللهم بالتدريج بشوية بشويه. دابا خرجوا شي ولاد فيه، هو دابا عنده ولادو. ولادو هو قراب ان شاء الله. هاو يخرجوا. قراب، عمرت منه ديك الكحله ومعمره منه هذيك اللي حداه، اللهم بارك، هي عمرت منه. المهم عمرو منه شي ست نعاج اخويا عبد الرحيم. هذه من حق ياكلوا منها. ولا بدا ولا بدا. غير كاين شي حاجة ما كاين. لا، دابا تماك هو فين كنا دايرين الولاد. بالنسبة للدمانه الاخوان، كاينين شي حوايج كنا قبل كنشاركوهم معاكم ودابا ولينا غنشاركو معاكم كل مرة في شحال، يعني ماشي ديما، حيت هاد السلالة هادي سبحان الله العظيم كتبغي شوية ديال السترة. علاش؟ باش حيت هي كتكون قليله وباش تكثر. اما الا وريناها كثيرة بحال ما درنا والو، بحال غشرينا وورينا. اما الحمد لله اللهم بارك، هادشي اللي كتشوفوا ما شاء الله راه كله انتاج ديالنا 100%. بالعكس كاينين حتى شي وحدين ولاد داك السردي اللي كان جاب الاخ عبد الرحيم، منهم هذا نيت هو، وراه كاينين شي ستة اخرين اللهم بارك كلهم ولاد السردي اللي كان جاب عبد الرحيم. غير هي بالنسبة للتجربه ديال السردي مع الدمان راه ماشي ناجحة 100%، اللهم الدمان مع الدمان. داكشي علاش كتشوفوا الاخوان خلينا فحال الدمان 100% باش نبقاو حنا محافظين على السلالة. هو بالنسبة للسلاله ديال الدمان، صراحة السلالة عجباتني صراحه، كما قلنا يعني هي سبحان الله العظيم كتولد بزاف، كتولد جوج ثلاثه. حنا في الاول درنا واحد التجربة ان درنا مع السردي ولكن ما صدقاتش. علاش؟ حيت السردي تبارك الله كيعطي ولادو فاخرين، يعني ملي كديروا مع خروفه ديال الدم، العجه ديال الدمان كتولد ثلاثة ولا اربعة كيموتوا، كيتخرجوا ميتين. علاش؟ كيتزايروا في كرش ديال امهم. ولكن اذا درتي الدمان مع الدمان كتلقى اربعة ولا ثلاثة كيعيشوا تبارك الله. كما كتشوف بالنسبة للمعايير ديال الدمان ولا السلالة ديال الدمان تبارك الله راه كتكون باينة. اول حاجة كتكون الاغلبية راه كتكون فيها جوج ديال الالوان، كتكون مصاصيه كما كنقولوا، اما القهوي الكحال يا اما الكحال مع البياض يا اما المهم بحال هكا. والمميزات اللي فيها ان كما قلنا الاخوان ما كتبغيش السرحه، كتبغي بحال كتكون شي كوري فيه نصو مبرد ونصو مشمش، وما كتبغيش السرحه حيت كطرح لي سرحات. هادشي اللي كاين هما المميزات ديال الدمان. وتبارك الله كما كنقولوا انها سلالة ولوده كتجاوب تبارك الله بزاف. هادشي اللي كاين يا اخوان، هادو هما الدمان حاليا محتصر اللي حاصلين عليه. ان شاء الله غادي نزيدو ان شاء الله شي حاجة باش نكثروا هاد السلالة هادي. والحمد لله حنا راه غاديين بشوية بشويه، كما كيقول واحد المثل خطره بخطره يحمل الواد، حنا راه غاديين الحمد لله. اخوان مرحبا بكم معنا في هذه البرنامج البدوية شوية ماشي 100%، ولكن بعدا راه جينا حدا العدروس دخل عندنا مسكين توحشنا. هاك زيد تاكل، زيد هاك زيد هاك. كنجيو نعيشوا هاد الاجواء حدا البهيمات بحال هكا، حدا الدجاج حدا داكشي. المهم كنسيو شوية الدريه ديال الخدمة وال stress، كتريح حدا هاد البهيمات بحال هكا كترتاح شوية. هاك زيد هاك. مرحبا بالاخوان اللي جا، مرحبا الف مرحبا. جات خوكم رامو، جيت تولع اللي بغى يجي تولع، اللي بغى يشوف كل شي حاجة مرحبا. هاك زيد هاك زيد هاك هاك زيد هاك. بغيتش تاكل؟ هاك. هادو راه كيطيروا في الجبال. واش جاك يا شمهرج؟ اجي موزق التصويره. الغاد ديالو. أوه. يا بسم الله. هذا مشري راه ماشي ديالنا. هاك هاك. خذ اخويا. خير اخويا. بارك الله. ها هي. شكرا. طبعا بحال كي غادي نطلع شحال واحد قال لي راه كتوحم، كيتوحم يسمحوا لينا. السويد راه عادية. مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا، نديرو شي نرجعوا الناس كاملين نجيبوا لهم الدلاح. كيف ما كتشوف معنا الاخوان، هاد الاجواء ديال البهايم والدجاج والبط، كاين السوق بزاف ديال stress ديال الخدمة وبزاف د الحوايج. وهاد الولاعه هادي ولاعه نقية، ماشي شي ولاعه اللي فهمتي كتسوراجه فيها وبزاف د الحوايج. كنتوالعو حنايا وكنتوالعو معنا حتى نتوما. الله يدير الخير. اش ما ربي مبجدئين ديال الولاعه اللي كانوا معنا في السطح، يا ما تستريح. كانوا عندنا اربعة كلبات ولا اربعة خمسة السطح كيعيشوا، دابا عندنا 20 شي وحده في كل. هادشي اللي كاين يا اخوان، حنا مولعين. الدجاج. ها هو دراوه. ما شهيناكم في هاد التسويله. عبد السلام بغيت شي سؤال؟ لا خلي زكريا ليز حقي. تشبع الصراحة عندك طعام. تاكله هو التسير ما يركعش. شوف ها. تصحى وخصك تكون الخير. قال لك اللي كيلحقو يغمض عينيه. مروان بسم الله. بقى حقي يا مروان. ومرا في اطار الضحك الاخوان وما نوع السلام راه خوت ما كاينش داكشي. عاد تنبغي نبقى ندردش انا وياه. اطار من السملاحات. اطار من السملاحات. اخوان نتمنى والله يكون عجبكم هذا الفيديو اللي درنا. وريناكم داكشي اللي كاين. شحال ما طلعت انا، شحال هادي ما طلعت l'élevage، طلعنا دابا درنا دويره. استمتعتوا معنا ان شاء الله بهذا الفيديو. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.